في بنوته بتسالني بتقولي اعرف امتى ان انا محتاجه اروح لدكتور تعالج شعري. تمام، انا محتاجه امتى اتحرك؟ لما يبقى عندي مشكله. طب امتى اعرف ان عندي مشكله؟ لما ابتدي اشوف حاجه من اتنين، يا اما الكميه اللي بتنزل مني لما بسرح شعري او باخد الشاور كترت عن اللي انا متعوده عليه، لان العادي برضو ان احنا يقع مننا من 50 لحد 150 شعرايه في اليوم. شويه اللي بيطلعوا في اخر المشط دول وبنرميهم، ده طبيعي يا جماعه، عشان في بنات بتبقى جايه متخيله ما دام شافت كام شعرايه في المشط ده انا شعري بيقع الحقيني. ده مش حقيقي، طبيعي جدا الشعر ده بيدخل في دوره حياه وبيسلم بعضه. في مجموعه بتبقى في تورن موم، ومجموعه تاني في ريست، ومجموعه تاني كمان بتقع. فالمجموعه اللي بتقع دي اللي انا بشوفها بانتظام. فاتس اوكي ان انا اشوف شعر في المشط لما بدخل في الشاور، عشان الشامبو بيخلي ضعف الكميه هي اللي تقع. كل ده عادي. فجاه بقيت الاقي كميات كبيره على المخده، على السجاده، ادخل اوضه يعرفوا ان انا كنت جوه عشان شعري واقع في الاوضه. هنا انا محتاجه اتحرك. حاجه كمان، فراغات، لو اي فراغات ابتدي اشوفها فروه راسي، هنا برضو انا محتاجه اتحرك. غير كده احنا لينا رينج طبيعي بنتحرك فيه.